مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا جميل. أي بلد اللي كيدعموا القناة ما تنسوش دي لايك، بارطاجيو لي فيديو. شكرا لكم. في هذه الحلقة غادي نتكلم لكم موضوع ديال الهجرة الخاص بكيبيك والتفاصيل ديالو. تابعوا الحلقة من فضلكم. شكرا لكم. شوفوا في هذه الحلقة غادي نتكلم على برنامج الهجرة اللي وضعته كيبيك ودارت له ميزاجور ابديت، يعني آخر ما يكون عندهم في هذا البرنامج. كيبيك عندها 3 برامج باغا تسرعهم وباغا تدخل بهم الناس استقطاب اليد العامله. هاي غوفرنمون دو كيبيك لونسرا بيانتو. شوفوا معايا، خصكم تردوا معايا البال وتسناو الحلقات، لان ملي كنقول بيانتو غادي يفتحوا واحد البرنامج جديد للهجره الى كيبيك من غير ديك البرامج اللي كنعرفوا، وي، ولكن من غير الطريقه باش كنابليكيو عليها. ولكن هاد لي بروغرام بيلوت، هاد البرامج باغا باش تدخل بهم يد عامله في اسرع ما يمكن 2021. هادشي اللي كيدعم الاقوال اللي قلت سابقا على كيبيك، على كندا. اليد العامله محتاجين ليها بكثره، ولو هاد الظروف اللي كيمر منها العالم كله. ما نتكلموش الاسباب وشنو هما، علاش داكشي وقع. Gouvernement de Québec lancera bientôt 3 nouveaux programmes pilotes d'immigration pour remédier, permanent, pour remédier aux pénuries de main-d'œuvre. هادشي غادي ندخلوا له. a publié, شوفوا معايا مزيان les détails de 3 programmes pilotes d'immigration permanente qui devront entrer en vigueur début 2023. شوفوها مزيان. ها هي. كنتمنى منكم انكم دائما تبقاو متبعين معايا هادشي، لان هادشي اللي كنعطيكم انا دائما مصادر موثوقه واجور في اسرع ما يمكن، بكل تواضع. ماشي كنقول لكم ان راه، لان انا عارف المعلومه ملي كناخذها بكل تواضع، هذا هو المهم، وكنعطيكم المعلومه اليقينه والمؤكده، وانتم عليكم الباقي بالبحث وديروا الاجراءات ديالكم. هاد لو بروجي ريغلومون فيز لا ميز اون اوفر 3 نوفو بروغرام. غيداروا 3 البرامج جداد مهمين، وتكلمت عليهم في حلقات. دائما كنشجع الناس بواحد الطريقه غير مباشره باش يمشيو ليها. ديال كيبيك هاهم اوفيسيال. غادي تقول لي شنو هما هاد البرامج، غادي تقول لي شنو هما هاد البرامج. هما خرجوا ل 28 اكتوبر لا غازيت اوفيسيال. ملي كنقولوا لا غازيت اوفيسيال كيبيك، الجريده الرسميه ديال الدول اللي عندكم نتوما، باش كيولي قانون وكيولي رسمي. هادشي كيهم الحكومه الكيبيك اش دارت وداكشي. كومونتير بروغرام لونسون اوفيسيال. غادي نتكلم لكم شنو هما هاد لي 3 بروغرام. تسناو معايا وغادي تشوفوا شنو هما هاد لي 3 بروغرام. كيف كتشوفوا لي 3 nouveaux programmes pilotes qui sont annoncés par le gouvernement au début de cette année. هادشي كيهم الناس immigration كيبيك، الناس اللي بغات تهاجر لكيبيك، الفرانكوفون. ها مكانكم. وراه كاين واحد سوبليس، قلتها سابقا، سوبليس، تسهيلات في القبول لشي برامج ماشي لكلشي. بروغرام بيلوت، شوفوا شكون باغيين. بريبوزي او بينيفيسيير. واحد بريبوزي او بينيفيسيير بالنسبه للناس لاول مره كيسمعوا الحلقات، هما مساعد ممرض او ممرضه، عندك تجربه في التمريض، في رعايه المسنين، العجزه، عندك شهاده، عندك خبره عام وما فوق، عندك شويه لغه فرنسيه، ما عندك السوابق، الشروط كلها، العمر كيلعب دور. وي، قدم على هذا. ولكن غتقول لي امتى؟ غادي نقول لك تبع الحلقات ديالي وغادي نعطيك امتى تقدم عليهم. وما تنساوش الفوروم اللي تكلمت عليه الحلقه السابقه ديال مو ديسمبر باش تسجلوا فيه. هذا غادي يخرج قريبا وغنقول لكم فين غادي تابليكيو عليه. بروغرام بيلوت بور لي بيرسون ترافايون دون السيكتور، قلتها وكنعاودها. انتيليجونس ارتيفيسيال، صحاب الانفورماتيك، صحاب الميديا، التكنولوجي. فينكم اللي كيسمعوني من اي بلد، عندك هي تكون بالانجليزيه بالفرنسيه. شوفوا باغيين 3 الناس. هذا بروغرام غادي يتحل قريبا. تبعوا الحلقات باش نعطيكم كيفاش تابليكيو عليه ويمتى غادي يتحل، لان قريبا قبل نهايه السنه، لانه باغينو بور 2021.
Programme pilote pour les personnes travaillant dans le domaine transformation alimentaire. راني درت حلقة خاصة بهذا الموضوع هذا، رجعوا ليه شوفوا ملي كنقول لكم راه كاين مصانع ومآمن ترانسفورماسيون اليمونتير كتدخل العشرات وبالمئات كل سنة. غادي تقول لي كيفاش شنو يغير في هادشي وكورونا ما كورونا، حيت كاين شي وحدين باغيين كيبغيو يدخلوا في هاد النقاشات وانا ما عنديش وقت باش نبدا نشرح كلشي في فيديو، مكاينش الوقت، كنحاول نديرو في 12 دقيقة 14 16 دقيقة لا غير، سينو غادي نولي في 30 40. كيباك ومنها شي دول سريعا ارتكبوا خطأ في استراتيجية لي بلان ا لونغ تيرم استراتيجيك ايكونوميك. شي مصانع وشي تحويل بحال هادشي ديال الاكل الغذاء التكنولوجي هادشي كله كتسمعوه حولوه ما بقاوش كيصنعوه هنا ولاو كيصيفطوه الشينوا ودول اسيويه. نهار وقعت كورونا لقاو راسهم ما عندهم والو، كيتسناو اسيا الشين هما اللي يجيبوا ليهم، داروا خطا كبير ومنهم شي دول اخرى امريكا ومن غير انا كنهضر على كندا كيبيك. دابا قرروا باش كلشي يرجع هنا صافي، باش تفهموا علاش كنقول لكم راه كاين يد عامله بالمئات والالاف غادي خصها تدخل، كلشي غادي تصيب هنا. ترانسفورماسيون اليمونتير ما تبقاش تصيب في دول بعيده على كندا على كيبيك. لي ماسك لي زافير الكترونيك كلشي داكشي اللي على بالكم قرروا باش يتصيب داخليا، غنسميوه هنا ناسيوناليزم كيبيك و كندا بحال هكا، يعني كلشي تصيب في البلاد. اذا انا كنشرح لكم علاش محتاجين لهاد الناس هادو. هادي بور لو بروغرام الباريناج وداكشي ما غاديش نهضروا عليه، هادو الازواج وداكشي راني تكلمت فيه. بروغرام ترافايور اوتونوم شنو كيهمني هنا؟ هادو ثلاثه لي بروغرام اللي غادي يتحلوا قريبا، يعني الناس اللي عندهم عاوتاني غادي نقولها وشوفوا معايا. تلونسي لو 28 اكتوبر 2020 لا غازيت، غادي يبدا من هنا الايام، غتقول لي امتى غادي نعطيكم امتى بالضبط ولو ليان فين تدفعوا. هذا ما غاديش نمشيو للاريما، حيت الناس ديال الاريما بوحدهم باش تفرقوا معايا وما تلفوش. اريما راه خصك تيست لينغويستيك، خصك هاش كنتكلم انا اريما هذا بوحدو. هذا بغيتي تدخل كوم ترافايور كاليفي ولا عندك وي كتابليكي هنا ها هو بوغ اوتيليزي عندك تيست لينغويستيك، عندك شواهد، عندك مهنه. هادشي ما نعاودش نرجع له، راه كاينه حلقه خاصه به. كري ان كونط دير هادشي، ماشي هو هذا، ماشي هاد الطريقه باش غادي يدخلوا، هذا بوحدو. هادو لان ناس بحال هاد الناس ديال بريبوزي بينيفيسيير ولا بحال هادو، ما كنهضرش على لي زانفو بروغرام بيلوت بور لي ترافايون دون ترانسفورماسيون اليمونتير. الناس ما كيطلبوش لهم شواهد عليا واختبارات في اللغه وكيطلبوا لهم داكشي، ما كيطلبش. هادو غيكونوا معفيين. وي سي سور خصك تكومونيكي شويه بالفرونسي ولا بالانجلي، سيرتو الفرونسي خصك تكومونيكي، ماشي صافي دير ما كتهضرش حتى لغه، نو خصك تتكلم. ولكن ما يطلبوش لك تي سي اف ويطلبوا لك هادشي و ليفل ديالك لو دوغري 7 ولا 8، نو ما يطلبوش لكم هادشي. غيكونوا اكزونوري من هاد المعفيين من هاد كيفاش غنقولوا الشروط. لي بريبوزو بينيفيسيير بحال قلتو نتوما نيفو باك تما في المغرب في الدول العربيه باكالوريا نيفو، كدير ان بتي ديبلوم ديال 6 موا في اي معهد. ديروه الناس اللي كيسمعوني ولا عندهم رغبه، راه كاينين دي فورماسيون كتعطيو في البلدان ديالكم ديال هادشي ديال الصحه لانفيرموري 6 موا جو كروا. كنتي عندك لاج وعندك كلشي وعندك وبغيت دير تجربه، بريباريفو كيف كنقولوا، وجدوا راسكم. هادو ما غاديش يدخلوا في اريما، هذا هو الشيء الجديد في هذا البرنامج اللي كنتكلم عليه. غادي يدخلوا بطريقه وي على طريق الهجره ديال كيبيك، ولكن بواحد البروغرام سريع وسهل. غتقول لي كيفاش؟ انا جاوبتكم، تبعوا الحلقات، انا نعطيكم لو ليان ونعطيكم الوقت، ولكن تنتاكد امتى غادي يخرج. انا راه عندي، ولكن خصو يكون اجور. كنتمنى هاد الحلقه تعجبكم، ما غاديش نطول فيها بزاف لان هذا مهم. 3 بروغرام غادي يخرجوا قريبا ان شاء الله هنا في كيبيك. شكرا لكم، الى اللقاء.